السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تلاميذ الأعزاء. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. إن شاء الله في هذا الفيديو غنديرو الدرس ديال تيستي دو ريكونيسونس دو كيلكيزيون، يعني روائز الكشف عن بعض الأيونات. يعني غادي هذا الدرس غنشوفو فيه كيفاش غادي نكشفو على هاد الأيونات اللي كيكونوا في المحاليل. دائما ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي اللي هي بروفيسور بين، وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالي. Donc على بركة الله نبداو الدرس ديالنا. Les solutions aqueuses contiennent des ions positifs et négatifs comme راه المحاليل المائية كتكون من أيونات بوزيتيف اللي هي موجبة وأيونات سالبة. بحال اش؟ هنا نعطيكم الأمثلة. هنا النوم دو لا سوليسيون، هنا عندنا سوليسيون دو كلورور ديدروجين اللي كيتسمى عاوتاني أسيد كلوريدريك. لا فورمي ديالو هي H بلس زائد Cl-. كما قلنا راه لي سوليسيون اكوز كتكون من ايون بوزيتيف نيجاتيف. ها هما لي زيون بوزيتيف H بلس و Cl- نيجاتيف. عاوتاني عندنا سوليسيون ديدروكسيد دو صوديوم اللي هو الصود، عاوتاني هما لي زيون اللي كيكونوا فيه Na بلس HO-. لا ميم شوز بالنسبه للنيترات دارجون، هنا Ag بلس NO3-. On rappelle que les ions peuvent être positifs ou négatifs. ديجا قلناها في الدرس اللي قبل، راه الايونات كيكونوا بوزيتيف وكيكونوا نيجاتيف. quelques ions sont caractérisés par leur couleur. بعض الايونات كتميز باللون ديالها، et d'autres sont incolorés. ولكن شي وحدين اخرين ما كيكونش عندهم لون. يعني كاين الايونات اللي عندهم لون وكاين الايونات اللي ما عندهمش لون. دونك اولا كبيره بروتوكول اكسبيريمونتال بوغ ليدونتيفيكاسيون دي زيون. يعني هنا غادي نعرفوا البروتوكول، يعني كيفاش كنديروا في لابوراتوار باش كنعرفوا هاد لي زيون واش كاين في واحد السوليسيون ولا ما كاينش. دونك هذا هو البروتوكول اللي كنعتمدوا عليه. دونك البروتوكول اللي كنعتمدوا عليه هو هنا برينسيپ. هنا في التحت في اليوتيوب ديالنا اش كنديروا السوليسيون كونتونون لايون ا تيستي. يعني هاد المحلول اللي كيكون في التحت كندير خصو يكون فيه داك الايون اللي بغينا نقلبوا عليه. اش كنزيدوا لهاد السوليسيون ديالنا، هاد المحلول ديالنا كنزيدوا ليه واحد لو ديتيكتور، هو الرائد، هو اللي كيكشف لينا على داك الايون. سي لا سوليسيون رياجيزون افيك سيت ايون، يعني هو داك المحلول اللي كيتفاعل مع داك الايون اللي كاين في هاد المحلول الاخر. سي لو تيست اي بوزيتيف، الا جاب الله اخر التيست ديالنا بوزيتيف، اش كيكون عندنا؟ علاش كنحصلوا il se forme un précipité coloré. كنحصلوا على واحد الراسب ملون كيكون عنده اللون. دونك التيست ديالنا في هذه الحاله بوزيتيف. دونك هذا هو البروتوكول اللي كنعتمدوا عليه. دونك ثانيا كبيره غنبداو بالتيستي ديدونتيفيكاسيون دو كيلكيزيون ميتاليك. دونك دابا هنا غنعرفوا بعض الايونات كيفاش غادي نكشفوا عليهم. غنبداو باولا صغيره، غنبداو تيست ديدونتيفيكاسيون ديون كويفر دو سي او دو بلس. يعني كيفاش كنحصلوا على هاد الايون ديال الكويفر سي او دو بلس. اش كنديروا؟ On verse un pot de solution de chlorure de cuivre CU+ زائد 2Cl- dans un tube A et C. يعني اش كنديروا؟ كنخويو واحد شويه ديال لا سوليسيون دو كلورور دو كويفر اللي هي الفورمي ديالها هي CU+ 2Cl- في واحد لو تيوب. ها هي كما كتلاحظوا هنا في التحت ديال لو تيوب درنا CU+ زائد 2Cl-. هذه كتسمى كلورور دو كويفر. من بعد اش كنديروا؟ on ajoute quelques gouttes d'hydroxyde de sodium الصود Na+ زائد HO-. الفورمي ديالها هي Na+ HO-. كتسمى الصودا ولا الصود اللي هي هيدروكسيد دو صوديوم. ها هي هنا كنزيدوها على لا سوليسيون اللي كاينه هنا كلورور دو كويفر، وكنشوفوا علاش كنحصلوا هنا كنحصلوا على واحد البريسيبيتي بلو، يعني التيست ديالنا بوزيتيف. دونك هنا on observe la formation d'un précipité bleu s'appelle hydroxyde de cuivre 2 de formule CuOH2. يعني كنلاحظوا تكون كيتشكل عندنا شنو؟ واحد الراسب بلو ازرق
كيتسمى اش كيتسمى هذا الراسب؟ كيتسمى هيدروكسيد دو كويفر دو فورميل. التعبير ديالو هو CuOH2. الا لاحظتوا معايا هنا شحال لا الشارج اللي كاينه هنا، كاينه جوج بلس. هذيك الجوج دائما كتجيبوها لهنا، هي اللي كتكون هنا في التحت هنا، شفتوها؟ يعني CuOH2. يعني اش وقع دابا؟ شنو اللي تفاعل هاد Cu دو بلس لا شارج بوزيتيف ديالو مع هذا اللي عنده ناقص. دائما ما تنساوش انه HO هي اللي كتفاعل مع داك الايون اللي كنقلبوا عليه حنا. دونك ان ا بلس ما كتدخلش في التفاعل، في لا رياكسيون ما كتدخلش هي صافي. دونك الا بغينا نديروها كنديرو CU كنلصقوها مع HE. راه كاين دابا كاين الاغلبيه كيقول لك لا ناقص، كاين اللي كيدير OH موان وكاين اللي كيدير HO موان. دابا بالنسبه للثلاثه اعدادي ما كاينش مشكل، هذا دابا ماشي مشكل. المهم تعرفوا غير علاش كتقلبوا صافي. دونك دابا غنمشيو نشوفوا لي رياكتيف ديالنا. لي رياكتيف هما المتفاعلات. كاين ايون دو كويفر Cu2+ اي صود HO-. يعني كما قلت لكم قبيله كيتفاعل لنا داك الايون اللي كنقلبوا عليه هو Cu2+، عنده جوج بلس مع الصود هو HO-. ان ا بلس ما كتدخلش في التفاعل. واشنو كيعطيونا هادو الا تفاعلوا بيناتهم؟ كيعطيونا البرودوي هو الناتج، هو كيعطينا هيدروكسيد دو كويفر. كيكون عندي كيكون عندي واحد الناتج هو هذا هيدروكسيد دو كويفر اللي الفورمي ديالو هي CuOH2 صافي. دونك دابا هنا اش غنشوفو؟ دابا غنشوفو ايكواسيون دو لا رياكسيون دو بريسيبيتاسيون اي، يعني معادله ديال التفاعل ديال الترسيب اللي كيكون عندنا. يعني شنو كيكون عندنا دابا؟ قلنا تفاعلات لينا CU2+، زدنا ليها شنو؟ OH-. شفتوا دابا هنا ما درناش HO-. المهم راه بحال اش عطاتنا CuOH2. دونك هنا البرودوي هو هذا، الفورمي ديالو هو هذا، ها هو درنا في البرودوي. وبالنسبه حيتاش راسيب كنديروا هذا الفليش. وبالنسبه للCu ها هي، وبالنسبه لHO- راه هي هذه OH. غير هاد الجوج علاش درناه هنا؟ كاين اللي غيقول لي هاد الجوج حيتاش دابا شحال عندي ديال CU هنا؟ عندي وحده، ها هي وحده. ولكن شحال عندي ديال OH؟ عندي جوج. داكشي علاش كندير هنا جوج. وهنا عاوتاني الا شارجيت راه كتكون حتى هي كتوازن. هنا جوج بلس، هنا جوج موان، الا جمعناهم كيعطيونا زيرو صافي. دونك دابا غادي نمشيو نشوفو ثانيا تيست ديدونتيفيكاسيون ديون دو فير 2 Fe2+. غنديرو نفس الطريقه، غير هنا دابا كنقلبو على Fe2+. On verse un pot de solution de chlorure de fer. Formule ديالو هي Fe2+ زائد جوج Cl- dans un tube à essai. ها هي Fe2+ زائد جوج Cl-. هادي كتسمى كلورور دو فير. من بعد اش كنزيدو لا صود. ها هي. On ajoute quelques gouttes d'hydroxyde de sodium صود Na+ زائد HO-. ها هي لا صود كنزيدوها وكنشوفوا واش غيوقع لينا. عاوتاني لقينا حصلنا على واحد البريسيبيتي فير. Donc on observe la formation d'un précipité vert. S'appelle hydroxyde de fer 2 de formule FeOH2. يعني كنلاحظوا تكون ديال واحد الراسب اخضر كيتسمى صابيل هيدروكسيد دو فير 2. السميه ديالو هي هيدروكسيد دو فير 2. لا فورميل ديالو هي FeOH2. التعبير ديالو هي هادي. يعني شنو وقع لينا عاوتاني هنا؟ هاد Fe2+ تفاعلت لينا مع هاد HO-. يعني HO- و Fe2+ هما اللي كيكونوا في الرياكتيف. وبالنسبه البرودوي هو FeOH2. غير هنا الفرق ما بين هنا الكويفر، هنا البريسيبيتي فير وقبيله بريسيبيتي بلو، يعني كاين فرق بيناتهم، اللون مختلف. دونك دابا بالنسبه لي رياكتيف هو ايون دو فير Fe2+ اي الصود هو HO-. هاد الجوج هما اللي كيتفاعلوا بيناتهم وكيعطيونا البرودوي ديالنا اللي هو هذا برودوي هيدروكسيد دو فير 2. الفورميل ديالو هي FeOH2. عاوتاني غادي نديرو ايكواسيون ديالنا
اللي هي équation de la réaction de précipitation A. المعادلة ديالنا هي هادي اف او دو بلس زائد او جوج او اش موان كتعطينا اف او او اش دو. هنا الراسب كنديرو هاد الفليش عاوتاني. دونك ضروري تكتبوا هاد المعادلة وتعرفوا كيفاش توازنوها. هاد جوج راه جات من هنا حيتاش عندي جوج ديال او اش، يعني جوج ذرات ديال الهيدروجين وجوج ذرات ديال اش، جوج ذرات ديال الهيدروجين وجوج ذرات ديال الاكسجين. حتى هنا جوج ذرات ديال الاكسجين وجوج ذرات ديال الهيدروجين. هنا اف او لو فير عندي وحده وحده صافي، ولا الشاط راه حتى هي موازنه. دونك دابا غادي نمشيو نشوفو تيستي ديدونتيفيكاسيون ديون دو فير 3 اف او دو 3 بلس. الله شفنا دابا دو بلس، دابا غنشوفو 3 بلس كيفاش غنحصلو عليه حتى هو. Enverser un pot de solution de chlorure de fer Fe3+, زائد Cl-, 3Cl- dans un tube à essai. حتى هنا في هاد الحالة اش كنديرو؟ كنخويو هاد لا سوليسيون اللي سميتها كلورور دو فير، لا فورمي ديالها هي هادي Fe3+, زائد Cl 3Cl-، كنديروها فواحد لو تيوب. ها هي في التحت هاد لا سوليسيون اللي هي كلورور دو فير كنديروها في التحت. ومن بعد كنديرو من بعد ونجد كلكو غوت هيدروكسيد دو صوديوم صود Na+ زائد HO-. عاوتاني كنزيدو لاصود نفس الطريقه اللي كنديرو، غير كل مره علاش كنقلبو، علاش من ايام كنقلبو عليه. غير هنا علاش كنحصلو عاوتاني هنا كنحصلو على واحد البريسيبيتي غوي، يعني واحد البريسيبيتي، واحد الراسب كيكون بحال الصدى، اللون ديالو بحال صدى. Donc on observe la formation d'un précipité marron. شتو يعني كيكون اللون ديالو مارون. s'appelle hydroxyde de fer 3 de formule FeOH3. يعني كنحصلو على واحد الراسب مارون، السميه ديالو هي hydroxyde de fer 3 de formule FeOH3. عاوتاني هاد Fe3+ تفاعلات لينا مع HO- وعطاتنا هذا اللي هو البرودوي ديالنا هو FeOH3. دونك بالنسبه لي رياكتيف ديالنا هو ايون دو فير Fe3+ اي صود HO-. وبالنسبه للبرودوي ديالنا هو هذا هيدروكسيد دو فير 3، لا فورمي ديالو هي FeOH3. شفتو دابا 3 هنا، علاش؟ حيتاش كاينه 3 في Fe3+. دونك هنا ليكواسيون ديالنا هي هادي Fe3+ زائد 3OH- كتعطينا FeOH3. شفتوه كاينه هنا 3، داكشي علاش درنا 3 هنا صافي. وهنا كنديرو فليش دائما قلت لكم راه هذا بالنسبه للراسب صافي. هاد 3 علاش كاينه 3 هنا؟ حيتاش عندنا 3 ذرات ديال الهيدروجين و 3 ديال الاكسجين، حتى هنا 3 ديال الاكسجين 3 ديال الهيدروجين، ضروري نضربو في 3. راه هادشي ديجا شفتوه في زماني كوليج كيفاش كتوازنوا المعادله. دونك نمشيو ل تيست ديدونتيفيكاسيون ديون دو زنك Zn2+. دونك كيفاش غنحصلوا على هاد Zn2+ ديال الزنك؟ enverser un pot de solution de chlorure de zinc Zn2+ زائد جوج Cl- dans un tube à essai. دائما كنستعملو كلورور دو زنك، كلورور دو فير، كلورور دو كويفر، نفس لا سوليسيون، غير وكنستعملو هذاك اللي كنزيدوه هو لاصود. دونك هنا عندنا كلورور دو زنك وهنا كنزيدو لاصود. هنا on ajoute quelques gouttes d'hydroxyde de sodium صود Na+ HO-. دونك كنزيدو لاصود هنا على هاد كلورور دو زنك وكنحصلو على واحد البريسيبيتي بلون. Donc on observe la formation d'un précipité blanc. كنلاحظوا تكون ديال واحد الراسب ابيض. صابيل كيتسمى هاد الراسب هيدروكسيد دو زنك، كيتسمى هيدروكسيد دو زنك دو فورميل ZnOH2. لا فورميل ديالو هي ZnOH2 وكيتسمى هيدروكسيد دو زنك صافي. دونك عاوتاني اش تفاعل لينا هنا تفاعل لينا Zn2+ مع هاد HO-.
شفتو ان ا بلس ما عمرها كتدخل في التفاعل. دونك بالنسبه للرياكتيف هما هادو ايون دو زنك زد ان دو بلس اي صود اش او موان. وبالنسبه للبرودوي ديالنا كنجمعوا هاد الجوج وكيعطيونا هيدروكسيد دو زنك اللي هو زد ان او اش 2. لا فورمول ديالو هي هادي. دونك لا رياكسيون ديالنا l'équation de la réaction de précipitation هي هادي. كنديرو زد ان دو بلس كنزيدو ليها او اش موان كتعطينا زد ان او اش 2. هاد الجوج اللي كاين هنا كنجيبو كنديروها هنا باش نوزنو المعادله ديالنا، وهذا الشيء هو اللي كاين عندنا وحصلنا على المعادله ديال بريسيبيتاسيون ديالنا. بالنسبه التيست ديدونتيفيكاسيون ديون d'aluminium Al3+. دابا غنقلبوا على ايون Al3+. On verser un pot de solution de chlorure d'aluminium Al3+ زائد Cl-. لا فورميل ديالها هي Al3+ 3 Cl-. هذه كتسمى كلورور d'aluminium dans un tube AIC. ها هي اش درنا في التحت؟ درنا كلورور d'aluminium. لا فورميل ديالها Al3+ زائد Cl-. اش زدنا ليها عاوتاني؟ زدنا لا صود. ها هي on ajoute quelques gouttes d'hydroxyde de sodium صود Na+HO-. يعني اش غيتفاعل لينا عاوتاني؟ غيتفاعل لينا هاد Al3+ مع هاد HO-. وهاش غنحصلو؟ حصلنا على واحد البريسيبيتي بلون، حصلنا واحد الرصيد ابيض. دونك on observe la formation d'un précipité blanc. كنحصلوا على واحد الرصيد ابيض سابيل هيدروكسيد d'aluminium. في هاد الحاله كيتسمى هيدروكسيد d'aluminium دو فورميل AlO3 OH3 AlOH3. هاد ثلاثه منين جات عاوتاني من هاد ثلاثه اللي كاين هنا. دائما هاد الرقم اللي كيكون في ديك الايون اللي كنقلبوا عليه كتجيو تحطوه هنا وكديروا الفورميل ديالكم، ماشي شي حاجه صعيبه. دونك هنا بالنسبه للرياكتيف هما ايون d'aluminium Al3+ اي صود HO-. HO- كيتفاعل مع Al3+. واش كيعطيونا البرودوي ديالنا هو هيدروكسيد d'aluminium اللي هو AlOH3. AlOH3 كيتسمى هيدروكسيد d'aluminium. و l'équation de la réaction de précipitation هي هذه Al3+ OH- كيعطيونا AlOH3+. هذا كيتسمى هيدروكسيد d'aluminium. وهاد الثلاثه اللي كاين هنا حيتاش عندي OH3 غندير 3 هنا وكنوازن المعادله ديالي وكنخرج كنحصل على ليكواسيون دو لا رياكسيون ديالي. دابا الا لاحظتوا جميع لي سوليسيون اللي دوزنا دائما كتسمعوا كلورور دو كويفر كلورور d'aluminium دو زانك دو فير. هذاك الكلورور دابا وصلت النوبه ديالو باش نعرفوا كيفاش غنلقاوه هو. دونك هنا ثالثا كبيره ايدونتيفيكاسيون ديزيون كلورور يعني Cl-. كيفاش غنلقاوه دابا في واحد السوليسيون؟ كيفاش غنعرفوا انه كاين في واحد السوليسيون؟ on verse quelques gouttes de nitrate d'argent. كنستعمل هاد النيترات d'argent كتكون من Hg+ زائد NO3- à une solution aqueuse contenant l'ion chlorure Cl-. يعني كنخويو هاد النيترات d'argent اللي هي Hg+ زائد NO3- على واحد السوليسيون كتكون من ايونات ديال الكلورور. دونك ها هي. دونك هادشي ما غاشرح لينا شنو كاين هنا. سوليسيون دو كلورور دو صوديوم لو صالي يعني الماء المالح. مناش كيتكون Na+ زائد Cl-. يعني فيه الكلورور ها هما لي زايون ديال الكلورور ها هما Cl-. يعني هاد سوليسيون دو كلورور دو صوديوم اللي هي لو صالي الماء المالح راه كيتكون من الكلورور، راه فيه لي زايون ديال الكلورور. اش كنديرو؟ كنزيدو عليه واحد لا سوليسيون دو نيترات دارجون اللي هي هادي. كنزيدو هادا Hg+ زائد NO3- وكنشوفوها علاش غادي نحصلو. اش كيوقع؟ كنحصلو على واحد البريسيبيتي بلون، كنحصلو على واحد الرصيد ابيض دو كلورور دارجون كيتسمى كلورور دارجون كي نوارسي على لوميير. غادي كنشرحها من بعد. دونك دابا اش كان اون اوبسيرف لا فورماسيون دا بريسيبيتي بلون. كنحصلو على واحد الرصيد ابيض كي نوارسي على لوميير. يعني دابا هذا كنحصل عليه ملي كنخوي هاد السوليسيون ديال نيترات دارجون على هاد السوليسيون دو كلورور دو صوديوم كنحصل على واحد البريسيبيتي بلون.
ياك اللي كتسمى كلورور دارجون، كتسمى كلورور دارجون. اش كيوقع ليها هذيك لا سوليوشن؟ دونك ملي كنهز هاد اليوتيوب وكنديها الاشعه ديال الضوء، الاشعه ديال الشمس، كنعرضها للاشعه ديال الشمس، اش كيوقع ليها؟ اللون ديالها ما كيبقاش بيض، اش كيولي نواخسي، يعني كتولي كحله في لا لوميير. يعني ملي كنديرها في الاضاءه، ملي كندير عليها الاضاءه، يعني كنديرها عليه ملي كنخرجها للشمس ولا شي حاجه، المهم شي بلاصه فيها الاضاءه، اش كيوقع ليها؟ كتولي كحله، كتبقاش بيضاء صافي. المهم كنحصلوا على واحد البريسيبيتي بلون، ملي كنعرضها لاشعه الشمس كتولي نواخسي، كتولي كحله. هذاك الراسي باش كيتسمى كلورور دارجون، كلورور دارجون. الفورميل شيميك ديالو هو AgCl، AgCl. دونك دابا شنو؟ دابا خصني نعرف عاوتاني لي رياكتيف ديالي. لي رياكتيف هو ايون دارجون Ag+ اي ايون دو كلورور Cl-. يعني Ag+ هي اللي كتفاعل مع Cl- باش نحصل على البرودوي ديالي اللي هو كلورور دارجون. الفورميل ديالو هو AgCl. دونك الرياكسيون ديالي دو بريسيبيتاسيون هي هادي، كاين Ag+ زائد Cl- كيعطيوني AgCl اللي كيتسمى كلورور دارجون. بالنسبه لهذا الدرس خصكم تعرفوا كل ايون شنو هو لا سوليوشن اللي كنستعملو باش نلقاوه، يعني ديتيكتور، وشنو البريسيبيتي اللي كتخرج لنا، يعني اللون ديال البريسيبيتي اللي كتخرج لنا. وخصكم تعرفوا هاد الرياكسيون حتى هي صافي.